السلام عليكم. اليوم سنتعلم مفردات عن الوظائف. هيا نبدأ. أولاً، هذه هي المعلمة أو الأستاذة. هذه هي البائعة. هذا هو سائق الحافلة. هذا هو سائق سيارة الأجرة أو سائق التاكسي. هذا هو عامل خط إنتاج. هذا هو الميكانيكي. هذا هو المزارع. هذا هو شرطي المرور. هذا هو القاضي. هذا هو الجندي. هذه هي الممرضة وهذا هو الطبيب. هذا هو طبيب الأسنان. هذه هي الطباخة. هذا هو عامل التنظيف. هذا هو الحلاق. هذه هي ساعية البريد. هذا هو الخياط. هذا هو النادل. وهذا كان نهاية درس اليوم. شكرا، مع السلامة. أمزح، الدرس لم ينتهي. الآن بالتفصيل. المعلمة تعمل في المدرسة أو في الجامعة. هذه معلمة الرياضيات. إذا كانت أنثى نقول معلمة. إذا كان ذكر نقول معلم. هذه هي البائعة. البائعة تعمل في السوق. البائعة تبيع الموز بسعر 35. أيضا تبيع التفاح بسعر 35. إذا كانت أنثى نقول بائعة، وإذا كان ذكر نقول بائع. هذا هو سائق الحافلة. سائق الحافلة هو الشخص الذي يقود الحافلة. هذه هي الحافلة. هذه هي العجلة. ستائر، باب، مقعد، مقود. هذا هو مقود الحافلة. هذا هو سائق التاكسي أو سائق سيارة الأجرة. سائق سيارة الأجرة هو الشخص الذي يقود التاكسي. هذا هو عامل خط إنتاج. عامل خط إنتاج يعني الشخص الذي يعمل في المصنع. هذا هو الميكانيكي. الميكانيكي هو الشخص الذي يصلح الأشياء المعطلة. الميكانيكي يصلح السيارات. الميكانيكي يعمل في ورشة إصلاح السيارات. هذا هو المزارع. المزارع يحرث الأرض.
هذا هو الثور، وهذه هي الحراثة. المزارع يحرث ويزرع الأرض. هذا هو شرطي المرور. هذا هو رجل المرور. رجل المرور هو الشخص الذي ينظم حركة السيارات. رجل المرور يصفر بالصفارة. هذه الصفارة. رجل المرور ينظم حركة السيارات. هذا هو القاضي. القاضي هو الشخص الذي يطلق الأحكام. أنت إعدام، أنت حر، أما أنت سجن لمدة سنة. القاضي يعمل في المحكمة. القاضي يعمل في المحكمة. هذا هو الجندي. الجندي يرتدي الخوذة ويحمل البندقية. هذه هي البندقية. الجندي يعمل في الجيش. الجندي يعمل في الجيش. هنا لدينا الممرضة والطبيب. الممرضة والطبيب يساعدان الناس. الممرضة والطبيب يعملان في المستشفى. يعملان في المستشفى. هذا هو طبيب الأسنان. طبيب الأسنان هو الشخص الذي يصلح الأسنان. هو طبيب مختص فقط للأسنان. طبيب الأسنان يعمل في العيادة أو في المستشفى. هذه هي الطباخة. إذا كانت أنثى نقول طباخة، إذا كان ذكر نقول طباخ. الطباخة تطبخ الطعام. الطباخة تعمل في المطعم أو في المقهى. هذا هو عامل التنظيف. عامل التنظيف هو الشخص الذي ينظف الأماكن. عامل التنظيف يعمل في كل مكان. يعمل في المستشفى، يعمل في المدرسة، يعمل في كل الأماكن. نقول عامل تنظيف إذا كان ذكر، ونقول عاملة تنظيف إذا كانت أنثى. هذا هو الحلاق. هذا هو الحلاق أو مصفف الشعر. مصفف الشعر هو الشخص الذي يقص الشعر، يصبغ الشعر بالألوان. هو الشخص الذي يتعامل مع الشعر. مصفف الشعر يعمل في صالون التجميل. هذه هي ساعية البريد. ساعية البريد توصل الرسائل. نقول ساعية بريد إذا كانت أنثى، وإذا كان ذكر نقول ساعي البريد. هذا هو الخياط. الخياط يصنع الملابس. الخياط يخيط الملابس.
الخياط يعمل في محل الملابس. نقول خياط إذا كان ذكر، خياطة إذا كانت أنثى. هذا هو النادل. النادل يوصل المشروبات. هذا شراب، شراب، شراب. يوصل المشروبات والطعام. النادل يعمل في المطعم أو في المقهى. نقول نادل إذا كان ذكر، ونادلة إذا كانت أنثى. وهذا كان نهاية درس اليوم. شكرا على المشاهدة. مع السلامة.